السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنتكلم النهاردة عن عطل ايتو في غسالات توشيبا العربي. أول حاجة بنفك الخراطيم بتاعة سحب المية السخن والبارد. بعد كده بنفك المسمارين اللي ماسكين الوش من فوق اللي هما دول بمفك صليبة. طبعا الرمز ده لما بيظهر الغسالة لا بتشطف ولا بتعصر. بنجيب بعد ما فكينا المسمارين بنجيب مفك عادة وبنرفع الوش من هنا كده علشان يطلع معانا بسهولة. نحاول نطلع كده الوش معانا الأول واحدة واحدة. طبعا الوش لسه ماسك برضه. نحاول تاني بالمفك المفك من جوه بنضيف المفك كده يمين وشمال وبنرفع لفوق بيطلع معانا الوش كده. طبعا المشكلة بتبقى من عند القطعة دي كده. بنرفع اللينز ده لورا ونسحب القطعة دي لفوق. القطعة دي بيبقى فيها شريطين كده نحاس. بنحاول بقى بالمفك العادة بندوس على الشريط اللي فوق ده ونخليه يلمس في اللي تحت، يعني نتني اللي فوق شوية. وبعد كده بنركبه مكان تاني وبنرجع كل حاجة لمكانها تاني. وإن شاء الله العطل ده بيروح وما بيظهرش معانا تاني. بس أهم حاجة لما ندوس عليها نخليها تلمس كويس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى إنكم تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة.